وخلينا نشوف يا جماعه ازاي النظافه بتبدا من البيوت. يعني تخيل عشان بس ترمي الزباله في الشارع تحس ان الموضوع ده محتاج كتالوج، يعني لان ليه خطوات كتير جدا، والموضوع مش عشوائي، مش اللي هو بنرمي كل حاجه في مكان واحد وخلاص وبنريح دماغنا، لا هنا كل حاجه ليها المكان المخصص ليها. فخلينا نبدا ونشوف الموضوع ده عملي مع بعض، يلا بينا. في البيوت الاماكن اللي بتتجمع فيها الزباله مش كلها بتتجمع في مكان واحد. الموضوع في هولندا واخد شكل منظم قوي، وهوريكم ازاي. في جزء بيتجمع في الباسكت، وجزء تاني بيتجمع فيه الورق والكراتين لان هيبقى ليها اماكن خاصه بيها هي اللي هترمي فيه. بعد كده جزء تالت بيتحط فيه اكياس البلاستيك، اي حاجه برضو فيها علب بلاستيك. الجزء التالت الازايز، بيتجمع هنا الازايز، اي حاجه ازاز بتتجمع في المكان ده. وان كل حاجه تترمي في المكان الخاص بيها ده مش هتلاقيه في البيوت وبس، ده هتلاقيه في الاماكن العامه وفي الشوارع وفي كل مكان. وفي هولندا كل الأكياس اللي زي كده لازم تبقى برباط من فوق عشان لما تيجي تقفلها وانت ماشي ترمي الزباله ما يقعش منك اي حاجه.